Itulah saatnya diartikan, dijemput Syekh oleh Penyidik Sam untuk membacakan tilawah Al-Quran serta ayat akhir majlis. Majlis mempersilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad atayna Dawuda wa Sulaymana وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده. لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وعلى والدي وأن أعمل صالحا. وأن أعمل صالحا
وتفقد غير فقال مالي وتفقد غير فقال مالي لا لأعذبنه عذابا شديدا لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمن غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق وربك أكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان
أدره مستغني إن إلى